هيا سمبوسة، يلا يلا يلا، انت جوا صار. شنو مازال يا ترى؟ هي يا سي الرايس، لحقني انت وولدك حتى مركز الشرطة، بتقتلوني حتى مركز الشرطة. اسكت يا. زودني يا فندي، زودني يا فندي، اهو جايني هو وولده بيقتلوني في مركز الشرطة. لا، اسكت اسكت. تفضل يا حاج، قعمز استريح. تفضل خش مكتب. حاضر يا فندم. فوضى. يا عارف خالد، عارف خالد. يا صادق، صادق. ايوه، دقيقة يا مصطفى. يا صادق، هيا نكلم فيك عاد. هيا هيا، دقيقة يا مصطفى، لحظة بس. تتعالى فيسع نبيك يا صادق. تي هيا لحظة يا مصطفى. يا ودي هيا، وسع بالك حتى انت. تي هيا نكلم فيك. شوية. شن فيه جايني في العمل، شن فيه؟ بوك يا صادق، بوك. خير ابوي، خير. بوك في مركز الشرطة وقاعد يحقق معاه النقيب مصباح. شن داير، شن فيه؟ حميدة الفالصو مقدم شكوى فيه. انت غير تعال معاي وغاديكا تفهم كل شيء. تو مش صاحبك، زود كلمه لنا. غير اسكت يا راجل قدام الناس، صاحبي. هيا يا راجل. اسبقني شوية على السيارة. نستنى فيك، ها؟ استناني شوية. اللي يدير التريس في ظهره ما يرتاحش يا رايس صالح. واللي يمشي على طريق الحق ما يخاف من حد، حتى ولو كان من فية الشياطين زيك. استغفر الله. خش خش، هونا يستنى فيك. يا رب، يا رب فكنا أصحاب السوء والضلال. راهو مظلوم، ما هوش صاحب شر. تفضل. يا فندم مصباح. شنو في عارف خالد؟ في واحد اسمه صادق صالح، المدة الماضية جه هو واخوه، قال نبيك ضروري جدا. صادق، خليه يتفضل، خليه. حاضر يا فندم. هاي تعال يا صادق، هاي. تعال تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. من هو صادق؟ منو قال لك تجيني؟ بوي، النقيب مصباح صديقي. أنا ما نبي حد يتوسط لي، أي واحد. لكن يا بوي أنت تراك مظلوم، أنا متأكد اللي أنت مظلوم ولا ظالم، العدالة هي اللي تحدد هذا. بوي. صادق، سلم ولدي، ارجع لعملك. خلاص خلاص يا صادق، خلاص. تو انت امشي العمل، تو نتصل بيك. ماشي. يلا تفضل. باهي، السلام عليكم. مع السلامة. تفضل عم صالح، تفضل قعمز. ثقتك في العدالة والقانون يا عمي صالح يدل انك انت بريء، ولكن انا جتني شكوى من مواطن لازم يتم التحقيق فيها. إيه طبعا، وهذه مسؤوليتك يا حتفضلوا، انت تسأل وأني نجاوب حسب ما نقدر وحسب ما نعرف. إذا كان عاد ما عادش تبوني قولوا لي بعد ومع السلامة. غير بشوية عليك يا صادق، بعدين شنو هو اللي صار باش تقول هيك؟ صار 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 موضوع كريمة وما قلتوليش عليه. وبعدين البارح جتكم الشرطة لعند الحوش، ما فيش حد منكم جاني في الحوش وعلمني ولا قال لي حاجة. ويزيد بوي يهيني ويحرجني قدام النقيب مصباح اللي هو صديقي وصاحبي من ايام الدراسة. ما ناقصه كان يلزني ولا يضربني قدام الراجل. انا اللي سيبت عملي ومشيت نجري. كان هذا تدير فيه بجميلك يا صادق، بلاش منه. مش بجميلي يا كريمة، لكن بوي اهاني قدام الراجل. بوي طول عمره ما يحبش الواسطات وانت عارف يا صادق. هذا هم المثاليات والخلول. الناس بتتهاجي علينا وكل يوم جينا في المراكز. خلاص، ما دام هذا تفكيرك برا شد الشارع واللي يخطم اضربه باش يخافوا منك الناس. ما هو يلا ورينا ورينا فلاحتك يا فالح. هو هذا اللي فالحين فيه كلكم. بوكم قاعد في المركز وابصر شن صار فيه، واللي جاي يلوم ويشكي، واللي يبي يضرب ويقتل، واللي هذا جزاء بوكم. بوكم اللي شقي عليكم وتعب ورباكم احسن تربيه، علمكم احسن تعليم، ولما جاي وقت الفايده كل واحد فيكم بدا يتكلم من تركينه، وحتى تصرفاته ما عادش عاجبتكم. احنا مش قصدنا هيك يا مرت بوي. انا اللي ما عجبنيش وحيرني هو كيف بوي يتصرف معي هيك قدام الراجل. بصراحة ما كأناش بوي ولا كأني انا ولده. بوكم طول عمره عفيف نظيف، يا تكونوا زيه يا تخلوه يتصرف التصرفات اللي هو يعرفها صح. وتوا كل واحد على شغله. أنا بنمشي، تبي حاجة؟ سلام. مصطفى. ايوه يا. امشوا للبحر ووتوا المركب، واذا كان بوكم عطل عليكم خشوا انتم وخلوا كل شيء زي ما كان. اهلا وسهلا. اهلا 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 وسهلا. انت ولد حميد الفالح هو؟ ايه ايه، خير شن فيه؟ بوك قاعد هو؟ قاعد. تبيه انت؟ إيه طبعا نبيه، ما جاي. باهي خمسة بس. هاي. ما سامحنا. هاي بسرعة. باهي شوي. بوي بوي. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. مرحبا، تفضل. تفضل. لا الله يبارك فيك، تفضل انت معانا يا سيد حميد الفالح. وين ان شاء الله؟ المركز، النقيب مصباح يبيك. نقيب مصباح؟ توا كيف جاي منه النقيب مصباح. عارف اللي انت توا كنت عنده، ولكن الامر مستعجل. هاي تفضل معنا. باهي دقيقة بس. تفضل. هاي سيدي، تفضل. ايه، وعلاش يبكوا؟ اكيد مداير حاجة. هكي تقول على بوك يا صلاح؟ ايه، لان ما دام جو الشرطة يا عمتي يعني في شيء. باهي مشيت معاهم باش عرفت شن فيه؟ لا لا لا، انا لا. كيف انت لا؟ مش بوك؟ يا عمتي يا عمتي، 60000 مرة نقول لك انا بوي ما هوش صغير، وبعدين يدبر راسه هو وياهم، ترا فكني. فكك؟ ايه يا بابا، هي ظنوا تاخر وقت. لا صار، وانت اللي مدبر العملة هذه كلها يا حميدة. يا فندي باش تبيني نحلف لك اللي الكلام اللي تحكي عليه ما صارش ولا نندري عليه؟ ماشي الحال، يعني مش معترف بالجريمة اللي ارتكبتها؟ يا فندي يا ودي، كيف نعترف بحاجة أنا ما درتهاش؟ حاجة ما درتهاش كيف نقول درتها؟ يا عارف خالد، عارف خالد. نعم يا فندم. نعم يا فندم. تفضل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرحبا فندم. أهلا وسهلا. كيف حالك؟ باهي. كيف الحال؟ الحمد لله. قول يا حميد، تعرف الأخ هذا؟ ايه نعرفه يا فندم. شو بتقول فيه يا حميد؟ والله يا فندي معرفتي به سطحية، نشبح فيه في السوق مرة مرة نتلاقوا وكل حد ماشي في حاله. الراجل هذا شافك انت واثنين ماشيين مع بعضكم وتشاوروا لسي صالح، وبعدين اثنين مشوا وانت قعدت تستنى في النتيجة. اتوقعت انه يرفعوا سي صالح يديروا فيه ما يبغوا. مش هو هذا اللي صار يا حميدة ولا لا؟ لا يا فندم، الكلام هذا كله ما صارش. ليش ما صارش يا حميدة؟ تو انا بروحي شفتك بعيني، بنكذب عيني ونصدقك انت؟ راهو نعرفك يا حميدة انا مزبوط راهو. يا خوي يخلق من الشبه 40، بالك شبحت واحد تاني وتحسابه انا. كيف الواحد بيغبى في حميدة نغبى فيك انت؟ معقولة؟ احنا رانا عايشين على مرسى واحد راهو. خلاص خلاص يا اخ، تو انت تفضل وشكرا على تعاونك معنا. ماشي يا فندي، في امان الله، مع السلامة. انا موجود في كل وقت. شكرا، مع السلامة، مع السلامة. شو رايك يا حميدة؟ مازال مصر على الانكار؟ يا فندي انت خيرك مش مصدقني؟ انا قداش مرة نقول لك ما درت شيء، وبعدين الراجل هذا راهو قريب عيلة سي صالح، وبالك راهو حتى متفق هو وياه على كل شيء. اسمع يا حميد، اعترف احسن لك، اعترف احسن لك، ما تتعبناش معاك، راهو بنعطيك فرصة أخيرة. يا فندي، يا فندي، أنا ما درت شيء. ما درت شيء؟ يا عارف خالد، عارف خالد. نعم يا فندم. اسمع. نعم. ارفعه لحجرة الحجز وغدوة حوله نيابة. حاضر يا فندم. نيابة؟ اتفضلي. نيابة لا يا فندي، نيابة لا، اعمل معروف. أنا نقول لك على كل شيء يا فندي. تفضل عارف خالد. حاضر يا فندم. هو هذا المطلوب. يلا قول. يا فندي، أنا درت كل شيء. يا ناري عليك يا مبروك، قعدتي بروحك في هالحوش. لاه عليك، لاه عليك يا حميدة تدير هكي، لاه؟ ما لقيت مع من تدير عملتك غير مع عمي صالح. ليه؟ قد ما نصحت فيك وقلت لك فكنا من المشاكل مع الناس. ليه عليك، ليه عليك ما تسمعش في النصيحة بس، ليه؟ يا ناري عليك يا مبروك، يا ناري عليك، يا ناري عليك، طول عمرك قاعدة بروحك. ايوه نعم. ما روحش بويا مازال. مصطفى وين؟ وقت البحر توا. خلاص خلاص، ما دام انت اللي تصرفتي اللهم لا اعتراض. كيف؟ باهي توا نكلمه ونشوفها في المركز غادي. ماشي، مع السلامة. اسمعي، اسمعي، بالك تبوا حاجة ولا شيء. ماشي، باهي، مع السلامة. آسفين مرة ثانية يا عم صالح، هذه طبيعة عملنا. ما يلومكم حد يا فندي، راحة المواطن أمانة وتحملتوها، وربي يساعدكم عليها ويهديكم لإعلاء كلمة الحق، لأن الظلم ما فيش ما أحر منه، ودعوة المظلوم راهي مستجابة في كل وقت. عفوا يا عم صالح، تفضل تفضل. ايوه، اهلا وسهلا. النقيب مصباح، اهلا وسهلا. اهلا يا صادق، كيف الحال يا صادق؟ شو الاخبار؟ معلش يا صادق، انا مضطر نتصرف معك هيك، خاصة ان الوالد قابل يواجه العدالة بدون وساطة. لا لا لا، خلاص، الوالد بريء من كل التهم والحمد لله. ايوه، لا لا خلاص، جي تلقاه عندي في المكتب. مع السلامة، مع السلامة. هذا ولدك الصادق يبي يطمئن عليك يا عم صالح. بارك الله فيك وفيه. أنا يا فندي عندي موضوع بنطرحه لو كان وقتك يسمح. تفضل يا عم صالح، احنا في الخدمة. يا سيدي، احنا العفو والتسامح أظن احنا مأمورين بهم كمسلمين، ولهذا أنا إذا كان القانون يسمح وما يتعارضش مع رغبتي، فأنا نبي نسامح الرئيس حميدة، لأن احنا ولاد حومة واحدة، راحتنا من راحتهم وهنانا من هناهم. شنو قولك يا فندي؟ مع احترامي لكلامك وتسامحك يا عم صالح، إن حميدة هذا مجرم متعدد الجرائم، وكل جريمة ارتكبها لها عقوبتها في القانون. وبناء على رغبتك وطلبك ممكن نضم تنازلك لملف القضية، لعل العقوبة تخفف عليه شوية. بارك الله فيك. أهو هكي أنا نقدر نروح وأنا مطمن ومرتاح البال. عمتي، مزبوط اللي سمعته؟ شو اللي سمعت؟ بوي موقفينه في المركز وقالوا غدوة بيحولوا للنيابة. وانت شو يخصك؟ كيف شنو يخصني عمتي؟ كيف شنو يخصني؟ مش بوي؟ بوك؟ والله إلا باهي اللي عرفت إن عندك بو. يا عمتي يا عمتي، هذا مش وقته توا. قولي لي، هو علاش حبسوه؟ تعاركوا هو وعمك صالح. معليش يا عمتي، تو بوي يطلع، لكن تو نوريكم يا عيلة صالح، اللي بنديره لكم عمركم ما كنتوا تحلموا بيه. لا يا صلاح يا وليدي، تربح لا، هادو جيراننا. يا عمتي يا عمتي، أما جيران اللي تحكي عليهم؟ هادو حبسوا بوي، هادو حبسوا بوي. كيف تبيني نطلع للشارع؟ شن تبيهم يقولوا عليا؟ لا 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 لا. خلي اللي يبي يقول يقول، شن يهمنا فيهم؟ شن بيفيدونا؟ اهو بوك في الحبس، من اللي جا والا سأل علينا. فكنا يا صلاح يا وليدي، فكنا، ان شاء الله تربح. سامحنا مرة ثانية يا عم صالح، وأي خدمة تفضل. أنت اللي سامحنا، احنا تعبناك، بارك الله فيك. تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. أبوي، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. سامحني. سامح يا ولدي، سامح. أبوك يا صادق إنسان مثالي، عمري ما شفت زيه في حياتي. والدك يا صادق إنسان في قمة الأخلاق وحسن التصرف. يا ريتك تستفيد منه وتمشي على طريقته. هذا من لطفك يا فندم. شكرا يا عم صالح، لكن يا ريت تقول لي يا ولدي، لأن من يوم توفى الوالد ما سمعتهاش. الله يرحمه ويوسع عليه. حاضر، حاضر يا ولدي. لا، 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 لا يا أبوي، ياسر عاد. شنو بتزيدنا ولد ثاني ولا شنو عاد؟ كلكم أولادي، أفضلكم اللي خاف ربي. هيا، مالا أنا نستأذن. ماشي. نستأذن. ماشي. مع السلامة. راجي فيك برا. حاضر يا أبوي، حاضر. هاي، تفضل يا أستاذ. بسم الله. كيف الأخبار؟ الله يبارك فيك. أنا آسف جدا يا فندي، ما نتلاقوش إلا هنا عندك في المركز. وخير المركز؟ ها؟ خير المركز؟ هو في الحقيقة ما خيراش، لكن للأسف الشديد نظرة الناس ليه نظرة خاصة شوية يا فندي. أنت يا صادق إنسان متعلم وفاهم، والمركز ما هواش إلا مؤسسة زي باقي المؤسسات الأخرى، يقدم في خدمات للناس زي البريد، زي المصارف، كلها خدمات تقدم فيها للناس. والمركز أيضا يقدم في خدمات للناس، وأهمها حماية المواطن والحفاظ على ممتلكاته. مظبوط يا فندي، لكن بيني وبينك في النهاية هو مركز، هو حتى الواحد لما ينادوه يبدأ جاي وخايف، رجل لتالي ورجل لقدام. يلا صادق، هذه نظرة مترسبة من أيام البوليس، لكن مع مرور الأيام والثقة المتبادلة ما بين الناس تتغير نظرة الناس. إن شاء الله يا فندي، نأمل ذلك. عموما أنا مضطر نمشي لأن الوالد يستنى فيا. يبدأ نشوفك مرة ثانية يا أستاذ. إن شاء الله. ضروري تزور. إن شاء الله يا ودي، غير هنا في المركز لا يا فندي. لا، ضروري. هذا بينا نتلاقوا برا. لا، ما توكلش، كنا نحكوا عادي. إن شاء الله، إن شاء الله. يا سيدي، نشوفك بخير. يا سيدي. مع السلامة. السلام عليكم. يا عارف خالد. مصطفى، بكري الصادق في الحوش قال حاجة ما فهمتهاش. شنو قال؟ تكلم على موضوع كريمة. في حاجة صارت تخص كريمة وأنا ما ندريش عليها؟ أنا ما سمعتش. لا يا مصطفى، في حاجة تخص كريمة، لأن الصادق تكلم وواجع خاطره كيف بوه ما شاوراش في الموضوع. أنا مش هذا اللي شاغلني، في حاجة أهم من هذا كله. صلاح ولد الفالصو مخلط على جميل هالنهارين. صلاح ولد شراني يا راجل، جميل طيب، خايف يغر بيه ويضرها معاه. ولا شر. تعال هنا نكلم فيك وانت خاط فيا. طيب. غير خيرك، نكلم فيك وانت ماشي مخليني، خليتني كملت كلامي ومشيت. انت اناني يا مصطفى، ما يهمكش الا في نفسك ومواضيعك الخاصة. اما اليتيم يشرب مية البحر. الله يسامحك يا يتيم، لو مش انت ولد عمي واخوي كنت نحاسبك على كل كلمة قلتها، لكن عادي. وهذا الحق يا مصطفى، انت بصراحة مش معدل عليا، كل ما بنفتح موضوع يخصني تجي انت تفتح موضوع يخصك، كيف ما تبينيش نتعفلق عاد. يتيم الله يهديك، هاو نسمع فيك، وسع بالك وبشوية عليك وقول شنو هو اللي تبيه. أنا بصراحة نبي نتزوج كريمة. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا بنتي، الله يسلمك. لا، نهار سعيد اليوم، نهار مبروك. على سلامتك أبو العيلة، مرحبتين بيك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. راك تنسى الدخان بتاع أبوك. هون حوايجه حطيتهم له على الطاولة. خذهم معاك. قديش ناخذ له دخان؟ خذ له أربعة خمسة اللي تبي، هون الفلوس عندك وخذ له. باهي باهي، مالا أنا مشيت. باهي مربوحة، غير ما تعطلش باش تطمني، ها؟ جميل. ليه؟ وين باهي عليه؟ ماشي رافع شوية ماكلة ودخان لبوي في المركز. المركز؟ وبعدين؟ هذا علاش جايك، قول لي. ايه. بعدين كيف نتلاقوا؟ والله عليك الدبارة وعلي التنفيذ. ما عرفت كيف؟ تو انت سبقني غادي الحوش، انا عمتي قاعدة غادي، باهي. باهي. ولا نمشي المركز ونجي. ما فيش وحيدة الصراحة. بعدين، بعدين يا جميل، بعدين مش وقتها. متفاهمين يا صلوحة. أولا مالا. بجوها. وراس أمي، وراس أمي الحنينة إلا ما نوريك يا شيبة النحس. قلت لك فكنا منه من الأول، لكن أنت رخيتني ومشيت معاه. تبي الحق يا عبودة، نحسابه قلت ومريش، طلع أفلس من فار جامع، لكن والله إلا ما نوريك. يا شرطي، يا شرطي، يا شرطي! والله لو تتكلم ولا تقول ليلتك سودة. انت ما تقوليش خيرك، شن تبي؟ ها؟ نبي نمشي لدورة المياه. دورة المياه؟ ايه، ايه. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني، أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، من أن ينزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب إلا تغفر لي وترحمني لأكونن من الخاسرين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا وآتنا ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. فرصة، فرصة يا ساسية وجت لبين ايديك. ايوه، لابد ما تستغليها. ايه، علي، علي، ما تخليش يطير منك. ايه، ديري ما في راسك. لازم تستعملي كل الطرق باش تبعدي عليه على كريمة. ايه، بس بسرعة بسرعة، ما تضيعيش الوقت يا ساسية. ايه. علي لازم ما تمنعيه من المشي لكريمة. ايه، ما عادش تخليه يمشي لها. وعلي لازم ياخذ ثريا بنتي، لازم ياخذها. ايوه، تفضل يا شاب. عندي بوي موقوف في المركز هنا، وقالوا لي الجماعة في البلاغات تقدر تشوفها يعني. شو اسمه أبوك؟ حميدة الفالح. حميدة؟ ايوه، حميدة الفالح. خليك هنا دقيقة، هاي. باهي، حاضر. حميدة الفالح، بوي اسمه حميدة الفالح. يا حميدة، حميدة. نعم. هاي تعال، هاي. تفضل. ولدك يبيك. بوي. صلاح. كيف حالك يا بوي؟ الحمد لله كويس، الحمد لله. معليش يا بوي، ولا يهمك فيهم. أنا ما نقدرش نتهنى يا بوي لين نشوف صالح في مكانك. وطي حسك، وطي حسك. تعال اسمع، نبي نوصيك ما دامك جيت. نبيك تمشي لعمك البوراوي. عمك البوراوي صاحبي، عرفته؟ ايه، ايه، عرفته. نبيك تمشي له وتقول له على اللي صار لي كله، وقول له قال لك بوي ما دونش ما دونش غدوة تلاقيني في النيابة، واللي يقول لك عليه ديره. فهمتوا؟ ايه، ايه، فهمت يا بوي، حاضر. وما نوصيكش عاد، رد بالك من الحوش، وكان استحقيتوا فلوس هوينا عند عمتك. حاضر يا بوي، حاضر، كون متهني. خلاص، مالا توا تمشي له طول، مش تقعد تدور هنا ولا هنا. انا نعرفك راهو. عيب يا بوي، عيب. للبراوي طول. خلاص، صحيت يا صلاح، صحيت. مع السلامة يا بوي. مع السلامة. هنا حاجاتك عند الجماعة في البلاغات، تقدر تاخذهم منهم. باهي. كلم الشرطي تو يجيبهم لك. باهي، باهي. مع السلامة يا بوي. سلام. مع السلامة. على سلامتكم، مرحبتين بيكم. الله يسلمك، الله يسلمك. ثريا، نوضي، هانا كريمة فوق تبيك في دارها، بروا هدرزوا بحذا بعضكم. في الدار فوق؟ ايه ماما، برا. كيف حالكم؟ باهي ما بيكمش؟ لا الحمد لله، كيف حالك انت؟ كيف حال صحيحتك؟ الحمد لله، صحيحتي كلها بخير. قولي يا صالحة، على المسموع، أنا هيك زي اللي طرف على ودني، قال لي زايد في واحد صاحبه كلم على كريمة بنتك. الكلام هذا صح ولا غير دوة بعيدة؟ بنقول لك يا سوسية، هي الدوة صارت دوة، لكن عاد مازال ما عطاش الكلمة لزايد. قال عاد نشاور البنت ونشوف رايها قبل. والراجل هذا تعرفوه؟ لا يا ودي ما نعرفوش، لكن الناس كلها يشكروا فيه، قالوا راجل باهي، وحتى بنتي كريمة تشكر فيه. لكن أنا يا صلوحة اللي سمعته ما هوش هيك. شن سمعتي يا سوسية يا خيتي؟ انت عاد اخبار تجيك من كل مكان، والله طازة بورك. علاش يا خيتي طازة بورك؟ شن قالوا لك عليا ساتلايت أنا تجيني الأخبار؟ وبعدين أنا الكلام اللي سمعته مانيش قايلاته لا يا خيتي، كان يطلع كذب ولا حاجة. فكيني ترى، فكيني من هالكلام. حسك شغلتيني يا سوسية، غير قولي لي شن سمعتي؟ ما دامك انت مصرة نقول لك وأمري لله. غير قولي، نسمع فيك يا سوسية. اللي سمعته يا صالحة يا وخيتي واللي طرف على ودني، قالوا الراجل متزوج ويخي عنده أربعة صغار من المرأة الأولى، والثانية عندها منها بنتين، والمرأة الثالثة طلقها وهي حامل. يا وخيتي ولا ذاك الحوش اللي ساكن فيه قالوا لك، والله لا تروعك، حوش بوه، حتى الحوش اللي قاعد فيه ما هوش ليه. ولا هذيك أخته قالوا متهجرة اليوم لها قداش عام، قالوا لك حرف الشوم الله لا يوريها الحبيب. وانت منين سمعتي الدوة هذه كلها وعرفتيها؟ ما دامك ماكش مصدقتيني، مالا هو نزيد نقول لك. مشي حنا زايد جا وحكالي، قلت في خاطري البنية كريمة بنية كويسة وعاقلة، واللي ياخدها لازم يكون زيها ولا أحسن منها ولا بلاش مرة واحدة. حق، كلامك حق. به، هي عاد فتك بالدوة. بعد ما حكالي زايد تمشي عمتك ساسية تاخذ منا العنوان، بعد ما خديت منا العنوان نمشي يا كبدي بحرارة الروح، ندير في الرشيد على راسي ونتسقد نمشي للحوش. ولما خشيت يا صالحة يا وخيتي لهذاك الحوش، والله ما نحساب روحي إلا خاشة لي مدرسة. هذوك الصغار اللي يبكي يبكي، واللي يا نار يبي يشرب يبي يشرب، واللي داير طرف خبزة بالإيدام، واللي الله لا يوريك ولا يشبحك يا حنا. ولا هذوك نساوين غارقين لهني، هذوك الدبش وهذوك الماعين. إيه والله وما عندك علاش تحلفي فيا يا صالحة، ما نحساب روحي ما خاشة إلا لمدرسة. أنا مش رافضة اللي تيم من حيث المبدأ يا ثريا، لكن مش قادرة نتصور حياتي معاه. هذا راهو زي خوي، كيف يبوني نتجوزه مش عارفة. إذا كان هو هذا رأيك، المفروض تواجهي العائلة وتكلميهم. قلت لأمي، لكن أمي مش مقتنعة، وهاتي عاد من يقنعها، بحجة إن اللي براني وما يعرفوش، واللي من تبيني نقول تاني. وعلي هذا كويس؟ كل المواصفات الكويسة فيه، رجل أخلاقه عالية، مخلص في عمله، يعامل في الناس كلها زي بعضها، لا عنده لا حميدة ولا محمد. تعرفي يا ثريا، أنا مشكلتي مش عارفة كيف بنقنع أمي وأبوي بيه، مش عارفة أنا كيف. عندي فكرة. شنو هي؟ شنو رايك نخلي بوي يكلم بوك بصفة إن بوي الوسيط الوحيد؟ باهي، لكن اللي تيم كيف بندير معاه؟ وخير اللي تيم، على الأقل من دمها وليها، وساكنة هي وياه في حوش واحد. ها، أما خير ولا تبي تحطيها في هذيك المدرسة اللي كنت نحكي لك عليها؟ لا، هو هذا اللي بيصير، تبي ولا تكره. والله وكسرت حتى الجولة هذه يا صباح. معليش، الأيام بيناتنا. صلاح، صلاح. نعم يا عم بوراوي. تقدر تنوض تروح، بالك شي عمتك تنشغل عليك ولا شيء. مالا غدوة نتلاقوا في النيابة. النيابة؟ ايه. لا لا، أنا ما نقدرش نمشي توا. واحد نعرفه من زمان تلاقيت أنا وياه برا. ايه. توا نكلمه، يكلم وكيل النيابة يفرجوا عليه. يعني بوي غدوة يروح؟ أنا ندير جهدي، وما يكون إلا خير إن شاء الله. المهم اطمن وطمن عمتك. هيا مالا توا تصبح على خير يا عم بوراوي. اسمع يا صلاح، نبيك تتبع لي أخبار صالح وأولاده أول بأول، وين يمشوا، من يجيهم، أخبار العيلة كلها تجيبها لي وتجي تقول لي. لكن شنو علاقة الموضوع هذا بموضوع بوي؟ تو أبوك مش قال لك الكلام اللي يقوله لك البوراوي نفذه ولا لا؟ مظبوط. خلاص، نفذ اللي نقوله لك وبعدين تفهم. حاضر، حاضر يا عم بوراوي. هي، مع السلامة. الله يا صالح، طال الزمان ولا قصر، لازم ندمرك. أنا عايش هاللحظة اللي نشوفك فيها بين أربع جدران وتذوق المر. يا خوي زايد، الموضوع هذا صعب راه، وأنا في الحقيقة حتى راهي اللي تيم مازال ما عرفتاش. لكن هيك الراجل يقعد يستنى فينا، يستنى فينا بدون أي نتيجة. وشوف كل شيء قدام عيونك، من حاجة لحاجة، من حاجة لحاجة. الله غالب. يا سيدي، أنا غدوة الراجل ماشي له، شنو نقول له بالضبط؟ يا سيدي، قول له بعد يومين نقولوا له الكلمة الصحيحة، وكل شيء بتسخير الله. فعلا كل شيء بتسخير الله. يا سيدي، أنا نقول له وكان صارت حاجة ولا حاجة، هو احنا الله غالب، شو بدنا نديروا له؟ الله غالب. أوه، الساعة 11 تأخرت أنا. هيا مرة تصبحوا على خير. خير، خير. أنا كنت حساب بنكلمك على موضوع ثريا، لكن باين عليك مستعجل. مستعجل، مستعجل. حتى مرة ثانية. هيا تصبحوا على خير. تو أنا مجاهد، تصبحوا على خير، تصبحوا على خير، واللي في الحوش نسيهم؟ ما همش في حوش واحد غريب. سيدي، تفضلوا في أي وقت. مرحبتين بكم. يا الله، هيا تصبحوا على خير. وانت من أهله. يا صالحة، صالحة. عطل صلاح يا جميل، زعما خيره؟ ما تخافيش يا عمتي، تو يروح إن شاء الله. كيف ما نخافش يا جميل واني من عندي غيره؟ حتى بوه هونا ملوح في الحبس. المحبوس مطلوق يا عمتي، زي ما يقولوا الناس الأولى، وعمي حميد أهو إن شاء الله بينطلق ويولي رايس زي قبل وأكتر. يا ريت، يا ريت يا جميل، يا ريت. حسه جي. صلاح. السلام عليكم. السلام. شنو خيرك عطلت، شغلتني عليك؟ لا، ما في شيء، اطمئني. غير لما زرت بوي عاد في الحبس غادي، قال لي برا للسي البوراوي كلمه في الموضوع. مشيت عاد كلمت السي البوراوي، قال اطمئنوا، غدوة بوك يطلع. الله يطمن بالك وباله إن شاء الله يا وليدي، الله يطمن بالك. عادي عادي يا عمتي، معلش، ما صار شيء. أمال يا عمتي، من دام هو بشاير خير عمت علينا، عاد نبو تعشاية مدنة ليا ولخوي صلاح. حاضر، غالي وطلب رخيص. سامحوني. براحتك يا عمتي. قول لي شن درت؟ غير نحكي شن درت؟ قاعد نراجي فيك، شن درت؟ إيه. موتي كل شيء واتي، نبدولها ولا مازال؟ وعلاش ما نبدولهاش؟ خلينا نطلع من هالهم وهالغم، طش النار. والشي. والشا. والشي لي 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 لا. يا جميل. ميل.